مهرجان كرتاج مازلنا معاكم في الدورة 51 والليلة نقدموا لكم عرض ماركو بولو سور لا روت دو لا سوا. سبيكتاكل الليلة فيه 50 ارتيست جايين من بلدان العالم، بلدان الشرق وآسيا، ومن تونس زادا باش يكون الفنان محمد علي بن جمعة هو في دور ماركو بولو. ماركو بولو اللي عرفتوه رحالة سافر عمره 17 سنة مع والده في رحلة باش يكتشفوا العالم ولازي، وجاب برشا حكايات من حضارات الشرق وثقافات اللي غادي اللي ما كانوش يعرفوها في اللغة. هذا الكل صار في القرن الثالث عشر والرابع عشر. حكاية طويلة ومشوقة الليلة باش يجسدوا هنا ليزارتيست اللي جايين من العالم ومن الشرق ومن تونس. هذا الكل في دي تابلو راقصين رقص تراديسيونيل باش يكون موجود، والغناء والحكاية زادة. هذا الكل نخليكم مع سبيكتاكل ماركو بولو سور لا روت دو لا سوا. عقدت النية وشديت الثنية اللي توصل إلى منبع الحرير. كتاب العجائب اللي كتبته ما ينجمش يوصف لكم الشيء اللي عشته واللي شفته. بعد جبال بامير، أفغانستان، مدينة سمرقند والتبات، وصلنا أخيرا إلى الصين العظيم. بعد 16 سنة في خدمة الخان العظيم وليت نحكي عربي فارسي مغولي وتركي، لكن شعوب القوقاز والأرمن ما نفهمش لغتهم، لكن موسيقتهم وأغانيهم يقشعروني بدني. افهموا، عيشوا، غنيوا، اشتروا، احلموا، ويقعد كان حاجة على البحر، ذكريات، ويقعدوا كان ذكريات. ولا نوت. C'était magnifique, je l'ai adoré. On a pu vraiment, par l'entremise du spectacle, voyager dans des lieux lointains. Donc,
je l'apprécie beaucoup. Franchement, très bien. Bon, ma fille a un peu s'endormit un peu vite, mais super spectacle. Très entraînant. Très bien, mais j'ai pas trop compris vu que je comprends pas l'arabe. J'habite en France. Sinon, j'ai bien aimé la musique, les danseurs et les chanteurs. بصراحة معناتها حاجة سي ان غير معناتها عمل العانق الابداع معناتها بكل صراحة مصاب العمل هذا يدور تونس مناطق داخلية و اغوفوار معناتها بصراحة حاجة مش نورمال جملة معناتها ان غيف. C'est magique, c'est beau, ça fait du bien. Barcha Blaïs en fait, Barcha Blaïs c'est une découverte, ça fait plaisir. والله حاجة لي سبيكتاكل كل باهيين اللي تعدي وان شاء الله ديما كيك ان شاء الله ديما يفرحونا ويجيبونا حاجة باهية برشا. Bon, disons que le spectacle n'était pas à la hauteur de mes pensées, parce qu'il y a moins de danseurs, il y a 2 danseurs en gros, mais sinon une harmonie, la troupe était magnifique. It was excellent. We really had a variety of cultures of Marco Polo that we could realize through cultures. There is from Chinese to Turkish to Indonesia. We really had great fun. Thank you. أنا حسيته إنه تلخيص اللي كان الحاجة اللي كانت نجمة تكون عليها مهرجان كارتاجونتو اللي هو اون ديفرسيتي كولتوريل. باهي هزنا في عمل باهي محترم معناها عمل باهي شباب فن راقي القصة ربما برشا ناس ما تعرفهاش ولكن قصة مشوقة وحلوة برشا نتاع ماركو بولو مدة 17 سنة من حياته من فينيس حتى لين وصل لبلاد المغول ولكن شفنا معناها سينوغرافيا حلوة شفنا معناها دي تابلو دو كوريغرافي حلوين برشا كذلك حضور باهي يعطيهم صحة من مستوى راقي مش شيء كبير ولكن باهي. السبيكتاكل مهم موسيقيا انا عجبني برشا موسيقيا بعد فما لوحات راقصه يعني كي نحكيو على الكاتيكالي ولا نحكيو معقده ياسر العمليه اما هيش في الميتريز معناها نتاع الفات دو ميتريزي الكاتيكالي مي موسيقالمون موسيقى راقيه جدا تروق للاذن وللسمع ولا بالحق ان فواياج موسيقال لي كوريغرافي الموسيقى لي زارتيست حاجه معناتها واحد عمل تنظيفه موسيقى بنينه موسيقى هايله ان سبيكتاكل مانيفيك غرانديوز الميز ان سين زاد هايله من العروض اللي نتاع واحد يعمل اليوم كيف في كارتاج سانو شانج شويه من الكوميرسيال. تبارك الله عليه يعطيه صحه وبرافو عرض حلو برشا وبرافو دالي بون شانس. ماركو بولو symbolise le voyage. Donc ça peut être quelqu'un qui peut être pas forcément quelqu'un d'origine italienne, ça peut être quelqu'un de tous les pays du monde. Il représente toutes les aspirations qu'on peut avoir de la rencontre de l'autre. Et on a vraiment voulu que la Tunisie, aussi derrière l'orchestre, soit aussi présent et que la Tunisie participe complètement à ce spectacle. Parce qu'en plus on est sur cette terre historique de Carthage, une très grande histoire aussi qui nous accompagne. Et ça a été une très très belle rencontre. Avec celui que vous appelez Dali. C'est vraiment une très belle rencontre. Il a été très attentif, il a fait un costume magnifique, vous avez vu son costume quand même. Et puis il a fait une très belle traduction, parce qu'il a fait les traductions des textes avec son ami slammer, dont je ne sais plus le nom. Donc moi qui comprends un peu l'arabe, j'ai vu que c'était vraiment très bien pensé, très bien écrit. Et il a très bien joué le jeu. كوستيم دالي كوستيم تقد في عدة لحظات بضعة لحظات فوالا خاطر ان فيت لو بيرسوناج راوي و en même temps ماركو بولو دونك ما يلزمناش نتيحوا في الكليشيه ونقلدوا الحاجات اللي تعملت قبل على ماركو بولو دونك دوكو حبينا نخدموا حاجه بلوز او موان تشابه on a réussi à le faire يعني بيان سور كيما قلت لك دالي جاني دقيقه 90 وقال لي صالح لازم تقد لي كوستيم دونك فوالا الحمد لله. انا ديما نجيك دقيقه 90 اي مش جديد حتى انا في التيمه هكا اليوم زاد مش جديد. اي انت كلك سوا اليوم تي فريمون سور لا روت دو لا سوا. فكره جات من طرف مدام سونيا بارك دونك اتصلت بيا قالت لي فوالا راهو فما اون اوفر تري انتريسونت ايتترا ونحبوكم تشاركوا فيها دونك
خذينا الاتصالات معهم هما مع الان فيبر مع الجريك المسيو تي جو عود وبعثوا لنا لي بارتيسيون دونك خدمناهم حضرناهم بعدهم جاو الجمعه اللي فاتت وانطلقنا في التمارين فوالا اون كومونسي ريبيتي اي فوالا سو سا دون سو سوار. كيفاش جا الاقتراح ذا لي؟ الحقيقه سونيا مبارك يعطي الصحه اقترحتني وقعدت معاهم معناها عملنا جوغ اوديسيون وبدات المغامره اني خذيت النص بالفرنسي. اتصلت بحاتم القروي يعطيه الصحه سلامر صديقنا ترجم النص خدمنا عليه. اتصلت بصديقي صالح بركه خدمنا الكوستيم اكسسوار كوستيم اكسسوار الريشه والكتاب خدمهم صالح فوالا وانطلقنا في المغامره. سحر الشرق العظيم، هذه هي ذاكرة ماركو بولو عشناها الليلة مع دالي بن جمعة وأهم الفنانين اللي حضروا من الشرق ومن الغرب باش يأمنوا لنا أهم اللوحات الراقصة والغنائية. شفنا برشا كوستيم برشا شتيح وبرشا حاجات من اللي عاشهم ماركو بولو واكتشفهم كنوز الشرق الليلة في كرتاج avec la participation de l'ensemble orchestral de Tunisie بقيادة الفنان التونسي رشيد قوبعة. انتم ما زلتوا معنا، مازالوا كان 3 سبيكتاكل قبل اختتام مهرجان كرتاج في دورته 51. اما ما تنسوش تتابعونا على شين يوتيوب والباج اوفيسيال نتاعنا تونيزي تيليكوم. اما قبل هذايا نخليكم مع كود كار الليله. تمايورث أو ليلة اكتمال القمر هي كوميديا موسيقية فيها الغناء الكوريغرافي وفيها مزج بين مجموعة من الفنون من بينها الفن التشكيلي والتعبير الجسماني، تخاطب الروح من خلال الموسيقى والغناء. تمايورث هي حكاية للثنائي طاهر الجيزاني والمولدي حسين وإخراج مروان الرياحي، حكاية مستوحاة من تراثنا الثقافي والحضاري يعكسها ضوء القمرة. تمايورث هو العمل الموسيقي اللي خذا جائزة الجمهور في دورة 2015 الأيام قرطاج الموسيقية واللي تشكر برشا من قبل النقاد. وانتم ما تبعدوش بعيد، مازلنا الليله معاكم لو 16 اوت ايب اوب اوربان كافون بلتي بتوقيع المخرج محمد علي بن جمعه، لو 17 اوت تمايورث بتوقيع الفنان التونسي طاهر الجيزاني، والاختتام مهرجان كرتاج مع الفنان الكبير لطفي بوشناق لو 18 اوت. انا بقالي كيفاش نقول لكم صباح الخير ونتقابلوا بعد شويه.